العلاقة اللي بين مراد وأليف مو شغلة اليوم اختي. أكيد الجوز ما حبوا بعضهم ب5 دقايق. مين بيعرف قديش إلهم عم يخبصوا؟ فكرتي شو يعني هاد؟ حقي بكفي. أليف من لما اجت لهون وهي عم تخوننا، قعدت معنا وأكلت من أكلنا وشربت من شربنا وبالأخير خانتنا. مليت من هالحكي حقي، ومن غضبك ومن عنادك، مليت، فهمت؟ هي قضية شرف اختي، ملل شو؟ مين بيحق له يمل؟ أي واحد من حقه يمل، وأنا كمان مو رضياني، بس ما فينا نعمل شي حقي. ما شفتها كيف فاتت بحقل الألغام مثل المجنونة وهي مغمضة عيونها مشانه؟ إذا الموت ما حسبت حسابه، أكيد ما رح تحسب حساب الشرف. عمتي عم تحكي مزبوط عمي. احكي هالحكي عند قبر أبوك، هالشغلة بتخليه يتضايق وهو بقبره. اترك أبي مرتاح، ما في عرسانا غير الشرف. الحب كمان له شرف عمي. خالي أليف مشيت فوق الألغام مشان اللي بتحبه، ليكني أنا على أساس حبيت إيبك، على أساس رجال، على أساس كلمتنا شرفنا. قلي وين؟ قادر أعمل شي؟ جيمو كله مضيع عقله بهالبيت. حقي، خليك صادق معي حقي، انت رافض حبهم مو من شان الشرف، انت ما عم تقدر تبلع الخسارة. هي هي. غلطانة يا اختي، لسه لهلا ما خسرت. انا ما بخسر بهالسهولة ابدا. مسكين جلال، كان أعز أصدقائي، الوحيد اللي حكيت له عنك، وكان رح يشهد على زواجي. لما كنا بالطيارة كنا عم نحكي عنك، وكنا رح نحكي أكتر، بس ما صار نصيب نكمل. عم تخوفيني. أنا؟ إيه، لأنك مجنونة. ليش عملتي هيك؟ وانت ممدد على الأرض هنيك قلت لحالي انت ليش ما عم تعملي شي؟ مراد هلأ إذا نزف لحد الموت ما رح تسامحي حالك طول عمرك لأنك ما عملتي شي من شانه، وروحي كانت رح تبقى على طول هنيك، رح تضل بين الألغام وما رح تلاقي حياة تانية. هيك حسيت. تعي لجنبي. عن جد؟ شو صار؟ يمكن في حدا فات وطلع. هاي زليخة شافتنا. طيب ليش عم تضحك؟ ضل حدا ما شافنا، حتى على التلفزيون طلعنا، كل الناس شافتنا. معك حق مراد، والله تبهدلنا. أنا رايحة. لوين رايحة؟ والله آسفة مراد بيك، كتير تقلت دم طبعا على بيتك. Gurbetiye.